رجعنا يا تلاميذ. دركا راح نشرحوا ليكسبرسيون دو كونسيكونس. هنا الولاد نفس الشيء، شتو كيما شرحنا لا كوز نفس الشيء، يعني لا كوز قبيله درناها في لا فراز سامبل كومبلكس فيها ثلاث حالات نفس الشيء. حتى لا كونسيكونس on va exprimer la conséquence dans une phrase simple. Comment? هنا عندنا هاد لا phrase l'homme surexploite la nature au point d'en épuiser les ressources. هنا هاد الأداة au point 2 نستخدمها pour exprimer la conséquence كيما قبيله في la cause قلنا en raison du. هنا عندي au point 2 donc au point 2 هذه يا الولاد نقدروا يعني نستخدموها كي نحبوا نديروا لا كونسيكونس النتيجه. هاي ليكم لا كونسيكونس في لا فراز سامبل داكور. دونك هنا هذه او بوين 2 هذه كي نستخدموها الاولاد ديما يجي بعدها ان فيرب على الانفينيتيف، يعني يجي بعدها فعل ماهوش مصرف داكور. دونك هنا او بوين 2 بلس ان فيرب على الانفينيتيف. خلاص نروحو دركا كومون اون اكسبريم لا كونسيكونس دون لا فراز كومبلكس كيما خدمنا قبيله نفس الشيء. هنا عندي un navire a dégazé au large si bien que les oiseaux sont recouverts de pétrole. Si bien que هذه الولاد هي c'est un articulateur أداة on l'utilise pour exprimer la conséquence. Maintenant comment je peux ou bien quels sont les articulateurs que je peux mettre ici à la place de si bien que، يعني باه نقدر نعوضها si bien que هذه هاي العائلة تاعها هاي اللي يصلحوا يجيو في بلاصه تاعنا دو سورت كو او بوين كو تالمون كو سي كو. شتو هادو في زوج الولاد تفاداوهم يجيوكم شويه صعاب تالمون كو سي كو لانه فيها شويه خدمه. احفظوا دو سورت كو او بوين كو. اذا عطاني تالمون كو نتوما بدلوها بسي كو، يعني هادو في زوج شتو تالمون كو و سي كو يتبدلوا في بعضهم، معناها نحي سي ندير في بلاصتها تالمون او كو هاني نخليها كيما راهي داكور. بيان سور هنا ثاني كي نجي نقسم هذه الاولى لا فراز الاولى هذه ما فيهاش الاداه نسميها بروبوزيسيون برينسيبال، ومن سي بيان كو حتى نهايه الجمله نسميها بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيكونس كيما قبيله خدمنا مع لا كوز. تري بيان نمروا لو دوزيام كا. اون فا باسي مانتونون او دوزيام كا لي بروبوزيسيون انديبوندونت. دركا هنا كاين نلقى سي بوركوا. شوفوا معايا مليح سي بوركوا هذه يا الاولاد نقدر نبدلها بوحده من هذو بدونك الوغ باغ كونسيكون اوسي انسي دي لوغ، يعني لازم تحفظوا هاد الادوات باه اذا مدلي هذه سي بوركوا ما نروحش نبدلها انايا ب 0.2 مثلا، نو نبدلها بهذو تاع العائله تاعها بعد داكور. نروحوا ثاني لثالث حاله في لا فراز كومبلكس. كومون exprimer la conséquence dans une phrase simple complexe. Le troisième cas ثالث حالة كيما قبيله خدمنا مع لا كوز ثلاث حالات، هنا ثاني عندنا ثلاث حالات دي بروبوزيسيون انديبوندونت. كي شرحت لكم قبيله لا كوز الولاد قلت لكم بلي لي دو بوين هادو يقدروا اكسبريميو لي لا كوز، حتى يقدروا ميم اكسبريميو ولا la conséquence. Les deux points peuvent exprimer la conséquence. نقدر نعبر بهم عن النتيجه. يقدر يمد لكم الجمله هذه في الهريه، يعني جمله كيما هذه فيها دو بوين ويقول لك كالي لو رابور اكسبريمي دون سيت فراز. انت كي تشوف لي دو بوين تقول لي ما كانش الاداه، نو حتى لي دو بوين عندهم خدمه. تقولوا لي مدام comment on peut faire la différence entre les deux points qui expriment la cause et qui expriment la conséquence. Je vais vous dire les enfants que c'est par rapport au sens من خلال المعنى تاع الجمله. لو كان نرجعوا للجمله تاعنا تاع قبيل تاع لا كوز، هنا كي نقرا الجمله هذه نفهم باللي راهي لا كوز بصح هنا سي لا كونسيكونس. قال لي ان نافير ا ديغازي او لارج، النتيجه تاعو شي هي لي زوازو سون ريكوفير دو بترول. هنا عندنا une petite remarque. je vais vous expliquer cette remarque là. Remarque dans la phrase complexe يعني في الجمله المعقده les propositions subordonnées de conséquence sont toujours placées après la proposition principale. يعني قال لي هنا ويقصد بها الحاله هذه الولاد، هاي يقصد بها الحاله هذه. قال لي كي باردون ماهيش هذه لا بروبوزيسيون سوبوردوني هذه. قال لي هنا في لا كوز في لا كونسيكونس في لا كونسيكونس ديما هذه يعني الجمله هذه اللي فيها الاداه ديما تجي بعد
البرانسيبال ما تقدرش تجي قبلها. داكوغ، يعني ملاحظه برك صغيره. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس الاولاد. نخلي لكم شويه الوقت باش ديروا كابتور ديكران، بالك تحبوا باش تحفظوا هذه لي زارتيكولاتور لانهم ماهمش مفصلين هكذا في كتابكم. داكوغ. نفس امر اخر ثاني الاولاد، خليوا لي تعليقات لانه مانيش نلقى في التعليقات. خليوا لي تعليقات الدروس اللي تحبوا نديروهم، باغ اكزومبل سورتو في الويكاند عندكم دروس تحضروهم كذا، على الاقل نحضر لكم هذاك الدرس نفهمكم فيه وتكون مده باهي تحط لا فيديو، باسكو كيما على بالكم لا فيديو كي تحطها الصباح قادر تحط انا يعني نحطها الصباح وهي بتحط في اليوتيوب بالك العشيه بالك في الليل. يعني لازم وقت، لازم عندنا وقت لازم وقت باه نحط باه تحط لا فيديو سور يوتيوب. نروحوا للدرس الموالي في لا فيديو المواليه.